متابعينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يعني حبينا نقدم لكم فد شيء أو معلومة ونحب مشاركتكم. اليوم احنا نريد الأصح استاذ. نعم هو غايتنا أن نوصل للحقيقة. اليوم احنا يا اخونا حسن ابو نشوة، انتم يعني معظم متابعينا اللي متابعين فيديوهاتنا السابقة يعني عندهم تجربة مع الأخ حسن أبو نشوة. عنده كلام عن الزاجل، عن الدجاج الإهراتي، عنده كلمات أخرى عن بعض الطيور كذلك. اليوم وجهنا لأخونا حسن أبو نشوة هذا السؤال. أبو نشوة السلام عليكم. عليكم السلام عليكم. الله يحفظك، يستر عليك إن شاء الله وعلى عيالك. تسلم لعيونك. الله يعزك. الله يعزك. احنا ملاحظين بأنه الحمام لون العيون يختلف. شنو دلالات العيون أنت اللي تعتقد به؟ يعني دلالة لون العيون، وأيضا يعني نطلب هذه يعني هذه الآراء نطلبها من متابعينا، خصوصا المختصين اللي نعتز بهم كثيرا. متابعينا معظمهم معتزين يعني مختصين بتربية الحمام. نريد آرائهم، نريد ملاحظاتهم، وغايتنا توثيق نحو الأفضل. تفضل أبو نشوة. والله أستاذي، لون العيون، عن لون العيون هذا السؤال. بالنسبة للطيور هي الأنواع عيون، يعني لون العيون أشكال. نعم مختلف. أي بس حسب معتقدات الولد اللي أعرفهم واللي يصلوني وكذا، هاي الشغلة يعني أنتم هم تتناقشون يعني. إيه. أنا مو أقول لك يعني أنا أريد هم أكسب معلومة. ما أريد أعرف. بلي معلومة. يعني جوزك واحد أفضل مني، أقدم مني، أكبر مني. يعني أنت هم تتابع المقطع. أي أتابع المقطع وأتابع ذاتك كلها يعني. وتتابع التعليقات. أي تفضل. وأوافق يعني إذا مثلا أنا من أحكي إذا أكو يعني أنت رأيك مو قطعي، ما تعتبره قطعي ونهائي. آخذ معلومة. أحسنتي. تفضل. لما أسألهم يقولون على أساس أبو عيون الحمر بالضباب بالدخان، على أساس يعني يشوف. لا هاي مو أنا عندي هذا مو قياس. زين. لكن أنا الأغلبية مالاتهن عيونهن سود. بلي. نعم. وأكو عندي عيونهن حمر. نعم. بس اللي مستند عليه أنا حسب معلومتي وحسب اللي قدرت أعرفه عليهن من صغير، يعني من هذا رأيك من خلال تجربتي. نعم. العين الحمراء أو السوداء أو الصفراء، أي عين. نعم. ما أقيس الطير عليها أني. زين. معلومتي عليها، ويعني يقدر الأخ المشاهد أو صاحب العرفة اللي يعرف من يم مال عين الطير. نعم. بالضبط باتجاه هاي الجهة، يعني خلينا نقول الموج احنا نسميه بالضبط. شو اشر لنا بالله. من يم الدائرة السوداء على الموج اكو فرد خط رصاصي. نعم. يعني اي طير اذا ما احنا نسميها النكشة. بحكينا شو نسميها؟ نسميها النكشة. زين. بس هي حسب الشيء اللي عرفته هي هاي البويصلة مالت الطير. هذا تقصد بالزاجل؟ بالزاجل، مو بقية الطيور. لا بالزاجل. هاي موجودة وأي طير. زين. إذا زاجل ما بي، هاي اللي تقصدها الخط اللي تقول عليه؟ ما عندي ما بي. إذا ما بي ما أدري. يعني تعتقد مو زين، يعني مو أصيل؟ أعتقد أنا هاي مو أصيل، لأن هي هاي البويصلة. إحنا النوعية الصحيحة اللي عرفتها أنا وجنيتها وحليتها، يعني مو هيك. نعم. إحنا هذا رأيك راح يعني متابعينا راح يشوفونه. احنا راح معلومه منهم. انت واحنا راح نتلقى المعلومات من عندهم والملاحظات. بالضبط. ونتشرف بكل متابعينا. بالضبط. ونقول لهم احنا نودعكم بسلامة الله. نطلب من عندكم التعليقات المفيدة، التعليقات النافعة لكل من يشاهد مقطعنا، ونقول لكم مع السلامة.